السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما بخير. اهلا بكم في قناة يوميات موني في المطبخ. هنستعرض مع بعض النهاردة لبس العيد. كل سنة وانتم طيبين، يا رب يعودوا علينا دايما بخير، علينا وعليكم يا رب، اللهم امين. ده طبعا لبس العيد، انا لميتهم كلهم في شنطتين كده عشان ما كانوا كتير خالص يعني ما شاء الله. فهنبدأ بلبس تسنيم. ده اول لبس من لبس تسنيم، عبارة عن بيجامة. هي قماشتها طرية وشكلها تحفة رقيقة كده. دي تقريبا ب80. ودي بيجامة تانية برضو التسنيم، برضو ب80. شايفين شكلها؟ ده بقى فستان تسنيم، فستان كده ليه برورو والفستان، وفي كلونة من تحت اهيت. احسن حاجة جابتني ان انا لقيت الكلونة، فستان بكلونة بس. وادي اللي فيه بروش كده وشكله جميل. ده تقريبا بكام؟ ب125. سعره كان ب125. سعره طبعا جميل خالص بالنسبة لفساتين فساتين الأطفال بتاعة الخروج. ده فستان خروج. ده بقى ده بقى فستان يعتبر فستان بيتي، ينفع كده وكده برضه. ده تقريبا ب125، لا ب160، لا مش عارفة، ب125 تقريبا، حاجة زي كده. شكله جميل طبعا وعجبني شكله خالص. بعد كده هنشوف لبس جنى. ده حاجة كده لا هي تونيك ولا هي فستان. بسم الله ما شاء الله، شكله جميل وسعره حلو خالص. تقريبا ب200 وشوية. بالنسبة للأسعار طبعا اللي شفناها ده تحفة. الأسعار اللي شفناها كان كلها فوق ال600 وفوق ال700، فيعني ده جميل خالص وتحفة يعني. تلبس تحتيه تلبس تحتيه بنطلون، تلبس تحتيه كولونة، يعني تحس ان هو لا هو فستان ولا هو. بصوا شكله جميل خالص ازاي. ارفعي ايدك يا جنى عشان ما يبان. بصوا شكله تحفة خالص. نشوف اللي بعده. ودي بيجامة جنى، 3 قطع. شايفين شكلها؟ دي اول قطعة، ولها بنطلون كده اهو. هما طبعا اتلكلكوا من لكلكتهم في الاكياس. ده البنطلون بتاعها، بنطلون طويل عادي بس تحسيه سليم كده يعني، رفيع، بيليق خالص في لبسه مع القطعة اللي تحتيه دي. ودي القطعة الثالثة، 3 قطع. اللبس ده كان ب160. ال3 قطع دول ب160. طبعا حلو خالص، تنفع تلبس قطعتين دوكم على بعض، وممكن تلبس القطعة دي لوحدها. تالت حاجة عندك الصندل بتاع جنى، شكله جميل خالص. بصوا كمان التصوير ظلمه، هو شكله احلى كمان في الطبيعة. ده تقريبا ب80. 80 يا جنى؟ لا، بكام؟ بيبان 110 كده او 130. يبقى 110 او 130. انا فاكرة والله ان هو ب80 ولا حاجة، يمكن انا ناسية. شايفين شكله حلو ازاي؟ بصوا شكله. اللي بعد كده لبس بقى معاذ. ده تيشيرت
لونه كده احمر، بس درجة حمر حلوة يعني. هو الموبايل مش جايب اللون بالظبط، بس هو لونه لذيذ خالص وجميل. تقريبا ب95. هو عنده بنطلون لسه جايبوه له قريب، فما جبتلوش بنطلون عليه، بس جبت له بيجامه يا بيتي. بيجامه بيتي اليوم الوقفه. وده البنطلون بتاعها. كانت بكام يا جنى ديت؟ مش فاكر. مكتوب عليها 135، سعرها 135. جبنا له الصندل. ده بقى الصندل دوت ب120 او 125. هنبدأ بعد كده بلبس اياد. ده لبس اياد. كان انا بنسى الاسعار طبعا عشان هي كذا حاجة. كان ب155. بروروج، عبارة عن جاكيت كده وتحتيه تيشيرت كده قط تقريبا، او شابك فيه بمعنى اصح. عنده برضه بنطلون اللي جايبه له بيجامه، بس مش عارفه البيجامه بتاعته فين. ودي البيجامه بتاعت اياد، وده بنطلونها. ونسيت اوريكم دي بتاعت تسنيم. دي التسنيم بس عشان هي طبعا اتولدت في الشتاء، فما جبنالهاش لبس شتوي كتير، فجبنا لها يعني ما جبنالهاش صيفي قصدي. فدي جبناها برضو التسنيم تقريبا ب45 او 46. ولبس اياد ده كان تقريبا ب45، يعني سعره لقطة بالنسبة للأسعار اللي بنشوفها طبعا. وأخيرا عبايتي أنا، هي مقلوبة من ساعة ما شفتها، ما قستها وهي مقلوبة. معلش أعدلها. هي طبعا اتكعبشت من الكيس. دي العباية بتاعتي. طبعا التصوير شايفين شكلها جميل خالص، بس طبعا التصوير والله العظيم ظالمها. هي لونها احلى من كده بكتير وحمارها احلى. والكشاكيش دي جت من الكيس طبعا، لما لميتهم كلهم في كيس واحد وطبقتها. بص دي الاكمام بتاعتها. بصوا شكلها تحفة بصراحة، عجبتني خالص، بتعجبني خالص. السبعة دي بتاعت الصدر اللي جاية على الصدر دي، وهي طبعا طويلة. جبتها من محل اسمه شكل تاني، موجود في ملاوي، في مركز ملاوي، شايفة. وده الكنار بتاعها بصراحة تحفة يعني. طرية خالص خالص خالص، ما تحسسكيش كأنها هوا كده، كأنك مش لابسة بصراحة وانت لابساها. بصوا طرية خالص خالص خالص، شكلها تحفة وشيك كده ورقيق. دي كانت ب190 او 195 تقريبا، زي كده يعني، حاجة زي كده، يا 195 يا 190. وطبعا جبت كمان لتسنيم وإياد شوية حاجات كده، شوية بناطيل بيتي وحاجات من دي، وفلاين داخلية، ولبس منهم كمان، هما لبس منهم. دي فلاين وبناطيل بيتي. ايوه نسيت، دي كابات برضو. جبت كاب لإياد
ده تقريبا كان ب15. شكله تحفة كده، هو طبعا مكعبش. ده الكاب بتاع اياد، وده الكاب بتاع تسنيم. انا حسيت ان هو رقيق ويلاقي على لبس العيد. هو كان فيه احلى من كده حاجات، بس حسيت ان هي ممكن تبقى صغيرة على راسها او اكبر، يا اما اكبر بكتير، يا اما صغيرة. ده كان في المحل بتاع عيد لبيب تقريبا، او المحل اللي قصاده. انا نسيت مع كتر المحلات. كان فيه كبات زي كده كيوت خالص، شكلها رقيق كده وعليها رسومات حلوة خالص خالص خالص، وخصوصا للبنات والاولاد والله. بس يعني احنا جبنا حاجات اللي هي ينفع تتوافق مع اللبس بتاع ولادي، وعلى قد طبعا راسهم، لان دول عيال صغيرة بس فاحنا جبنا الحاجات اللي هي كده. وادي فلاين حاجات، وادي مشتريات يا بنات. يا رب اكون قدرت افيدكم فيها. ما قلتلكمش الصندل بتاع جنى كان من ابناء التوحيد والنور، وصندل يا معاذ كان من المحل اللي هو اسمه المؤسسة اللي قصاد التوحيد قصاد عيد لبيب دوت. وبرضو بيجامة جنى كانت من المحل اللي هو قصاد عيد لبيب اللي هو اسمه المؤسسة دوت. مش عارفة اسمه المؤسسة ايه، هو قصاد عيد لبيب يعني. وتيشيرت معاذ برضو جبناه من ابناء التوحيد يعني. بصوا، هو كل شوية حاجات جبناهم من مكان معين. فالحمد لله يعني، ربنا يعود علينا وعليكم يا رب الايام بخير، وكل سنة وانتم طيبين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.